السلام عليكم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم الفيديو ديال هاد الكوري هذا، راه فايت لي حطيته لكم في القناة، وغنعاود إن شاء الله نحط لكم حتى النمرة. شكرا الناس بزاف اللي كيتيقوا فيا وكنحط صراحة النمرة وكيتواصلوا مع الناس، ماشي اشهار، غير كندور حتى انا كنقلب على رزقي، باغا حتى انا نشري الحولي. داكشي علاش البنات والمتابعين ديالي، يعني بنات وولاد، كنحاول انني نقربكم يعني من الاثمنه ومن البلاصة. بزاف ديال الناس ما عارفينش يعني الكواره فين كاينين، داكشي علاش كنحاول انني نشارك معكم الاثمنه. كاين من الصغير صراحة، من الصغير حتى الكبير، كله ورزقو كله وشنو كيبغي. كاينه الصحراوية، كاينه حمرة الراس، كاينه حتى الخروفه. غنوريكم شنو كاين هنا واللي بغى يجي يشوف. بالنسبة للاقليم سيدي حجاج، اقليم مديونه، سيدي حجاج، ولاد حصار، قريب السبيت. انا كاينه في كازا يعني الدار البيضاء، وكنجي غير بالموتور انا والزوج ديالي، يعني راه قريب الحال. اللي بغى يجي يشوف بنادم يجي يشوف، واخا راه باقي بنادم ضايخ يجي غير يشوف وياخذ اثمنه وصافي. نوريكم هادو حتى هما، كاين هادو حتى هما. كل حاجة وثمنها. بالنسبة للاثمنه راه كتراوح ما بين 8000 درهم، 5000 درهم، 6000 درهم، وكاينين غير صغار من هادو. اما غنشاركهم معاكم، كتبقى ب 4000 درهم. شوفوا هذا البنات اللي كيشوف فيا، المتابعين ديالنا. وكاين هذه راه فيها الصحراوية وفيها السردية. هذه كتراوح الثمن ديالها من بين 4000 درهم والفوق، 4000 درهم والفوق. هاد الشتي هذا ما عرفتش الصراحة الاثمنه ديالهم شحال دايرين. هذا اللي كيغوت الجلد. هذا غوته حجل. المهم غير كنقربكم وصافي من الاثمنه. هذه كتبقى من 80,000 والفوق، 80,000 ريال والفوق. الجديان شحال الثمن؟ بالنسبة لهاد الجديان اللي كيبغيو هاد الجدي هذا من 50 حتى ل 56، من 50 حتى ل 56. كاين الناس صحاب السكر كيذبحوا هاد الجدي هذا. دابا كنشوفوا كل واحد مكتسب ليه الله رزقه. بالنسبة للحولية ابتداء من 50,000 ريال حتى الفوق، هذا هو الثمن. صراحة الثمن على كل شيء. يعني دابا شحال من حطيت لكم شحال من فيديو وانتم شفتوا الفرق ديال الاثمنه. نتوما غتخليو لي في الكومونتيرات وتقولوا لي الفرق ديال الاثمنه ديال كل كساب. انا غير كنصور وكنلوح لكم باش يعني نقربكم من الاثمنه، والناس اللي ما عارفينش هاد الكواره تواصلوا مع مالين الكسيبه. كاين اللي كيعيط سبحان الله على الحوليه، كاين اللي كيعجبو الحوليه وكاين اللي كتعجبو الحولي. الاولى والاخرى كلها واللي مقسم لي الله سبحانه وتعالى راه غادي ان شاء الله غادي ياخذ. اللي مقسم لي الله شي حاجة غادي ياخذها صافي. هذا عندنا غير هذا يكون بيوع. لا لا واحد هنا. ثاني ثاني البيوع كيمشي ثاني. والله ما نقدر نقول لك انا شكل المدينة. اللي قدامه اللي وراه. عبد هو اللي عارف اثمنه. هذا اللي فيه ديال الطويل. عيط عليه عيط عليه ولا شيء. اجي. اجي. المهم هانتوما راه تبارك الله ما شاء الله كوري راه كبير. الماكلة ديالهم والعدس. كاين شوية احمر. اه والله هنا. ابتداء من 70,000 ريال والفوق.